هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة وجوه يومئذ خاشية عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى من أي آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن لا يسلم لا ولا يسمن ولا يغني من جوع ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية لسعيها راضية في جنة عالية في جنة عالية इतना सर इतना चलिए ठीक हो गया।